الأخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة من أخوكم عبد الرحمن العروشي. كما لاحظتم العنوان أن على السي عبد الإله بن كيران، السي عبد الإله بن كيران غنوجه لك هذا الكلام هذا direct ليك نتايا. شد غير بيديك، شد ديفك هو الأول، وشوف التبعات ديال كل خطوات او كل les décisions اللي كنتي خديتي وانت على راس الحكومة. شوف التبعات ديالها على الشعب المغربي قبل ما تخرج وتنصحوا باي شيء، فانت خارج الساحة السياسية. دابا غادي نعجب شي ناس، وحل لهم السي عبد الاله في حلقهم، دابا غنعجبهم، دابا غنعجبكم ملي كنهضر انا هكا. لكن كما قلنا لكم، السي عبد الإله أو غيره ليس رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤخذ بكل كلامه، لا، كلنا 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 على وجه هذه الأرض نصيب ونخطئ، يؤخذ من كلامنا ويترك، يؤخذ بالكلام إذا كان وسط الحق، وإذا جانب الحق يترك، يترك أبدا يعني ولا يلتفت إليه. الله يرحم لكم إلا ما نشروا. وانا ان شاء الله عندي اليقين ان هذه الرسالة راه واصله دابا للسي عبد الاله بن كيران. السي عبد الاله بن كيران سمع لهاد الهضرة مزيان، حيد النظارة ديالك ورجع شوية اللور وطلق قشابتك واسمع ليا مزيان. انت الوقت اللي خديتي الحكومة وكنا حنا من اكبر المناصرين لك، وشجعنا الناس باش يعطي الاصوات ديالهم، لان انت باللسان ديالك قلت حرفيا أنا هنا لمحاربة الفساد ولضمان حقوقكم وبلا بلا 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 الذي نعرفوه، وإحنا ما عندناش شك أنك حاولت فعل ذلك، لكن لا بد لك أن تعترف أنت كذلك أنك لم تنجح في كل شيء، بل بعض الخطوات التي اتخذتها أنت السي عبد الإله بن كيران كانت سبب في تعاسة المجتمع، وكانت سبب، كانت مصيبة على المجتمع والشعب المغربي. فتحريرك للمحروقات هذه بادرة طيبة، وكنا حنا فهمناك اش بغيتي منا، لكن المعلم عليك مسؤولية غتلقى بها الله سبحانه وتعالى. وأنا أنصحك، لأن أنت دائما كتخرج علينا بتسبيحة وكتخرج علينا بقشابة، والجلسات ديالتك كلها غير مع الفقهاء وفي الموتى، بحال كتوجدنا نموتوا. حنا راه مازال باغيين نعيشوا المعلم، الموت ان شاء الله راه غادي نلقاوها، وكنحاولوا باش نعملوا شي حاجة دابا الان اللي نلقاوها في الموت. وانا انصحك كما كذلك السي عبد الاله بن كيران، انت لما عملتي هذاك التحرير ديال الاثمان ديال المحروقات، كان الهدف ديالك الاول والاخير هو ملء صندوق المقاصه، وملأتيه المعلم، ملأتيه. لكن في الجانب الثاني لم تحرص على تفعيل الادوات او الاليات التي تضمن الاثمنه والحد الاقصى للاثمنه، المنافسة. لم تحرص، لم تفعل. راه هذا كلام سيبوانو، يعني كلام سيبوانو ضد الكلام ديالك، رغم ان الجانب ديالك ديال اخذ القرار يعني سليم، وحنا فهمنا علاش درتي هذه الخطوة. لكن المعلم انت بقيتي ركزتيها في الصندوق ديال المقاصه، غير عمر عندك انت ب 56 مليار، ما بقيتيش تسوقتي للاخر، خليتي الشعب المعلم ضحية في يد هادوك الشفاره واللصوص والبانديه اللي كتسميهم انت التماسيح والمسائل. خليتي الشعب كله عنقو في يد هادوك، وتخرج علينا اليوم وتقول لنا بهذيك النظرة، بهذيك الطريقة، ديك الدرويشه، ديك الصوفية الدرواشيه، لا انا كنصحكم وراه ما عندكمش حق، وانا ما كان انا كنتفهم انكم تقاطعوا الماء سيدي علي وتقاطعوا افريقيا، ما كاين حتى مشكل، انا كنتفهم هذا. علاش كتفهم هذا الشيء السي عبد الاله؟ علاش كتفهم غير المقاطعة ديال سيدي علي وغير المقاطعة ديال افريقيا؟ وهذا لا يجوز المعلم، ولا هنا هوى سياسي، ما عندكش مصلحة ديال الشعب، يعني هذا يخدم الفكرة السياسية ديالتك انت. كنا نتعشم فيك ان يكون موقفك شوية معتدل، وما تجيش تخرج علينا انت وتهضر معنا بحال انت الامر الناهي. المعلم حنا تعاطفنا معاك الوقت اللي كنتي مع الحق، والا غادي تجانب الحق المعلم راه بحالك بحال اخنوش، بحال اي واحد، ما تنفعناش وما تصلحش لينا. حنا المعلم فاش كنتحركوا لمصلحة الشعب. انا اتكلم على نفسي. وأرجو من الله أن الأغلبية الذين مثلي يمثلون هذا الجانب أو هذا التيار. نريد الإصلاح ما استطعنا ونريد الخير لهذا الشباب بغض النظر. حنا راه كنقولوا دائما وأبدا حنا ما عندناش المعلم مشكل شكون يزيد قدامه يصلح البلاد، يكون الفكر ديالو ولا الفلسفة ديالته كما كانت، ما عندنا غرض. المهم يصلح الشعب، يكون في مصلحة الشعب، المهم يحارب الفساد والرشوة اللي هلك البلد، اللي هلكات البلاد ديالنا، يحارب هذوك اللصوص، هذوك الباندية. انت ما شاندناك بقوة الا انك كنت تتكلم بهذا اللسان، والحق من لا يشكر الناس لا يشكر الله، وجزاك الله خيرا على خطوات كثيرة. لكن المعلم راه المسؤولية التاريخية أمام الله سبحانه وتعالى، والله ما تسلك منا، والله إن الله محاسبك، لأنك عمرتي الصندوق ديال المقاصة وما حرصتيش على أن المعلم المنافسة والأثمنة وكذا تكون محظية كذلك، ما فعلتيش الأدوات والأدوات، وهذا القرار هذا وهذا القانون خرج المعلم في 2013، وأنت في هذه الحكومة هاد السنين كلها المعلم قبل ما يبلوكيو كيديروا لك العصا في الزرواطه في الطوموبيله في راسك وكذا، وتمشي تعطينا اتساع. ما تخرجش علينا دابا باش تمسكن علينا، ولا كانت ديك اللعبة بحال القضية ديال القيد. ومع من خرجتي؟ خرجتي مع شوف تيفي، حتى القضية هذه ولا على علامة استفهام كبيرة. حنا شوف تيفي حنا المعلم قاطعينا، كلشي كيقول لك ما عندناش مع ديك العما تيفي، فهمتي؟ باعت الماتش وتورقات، وهي اللي خارجه كدير معاك الحوار وانت قبلتي. معلم هذا طعن، هذا طعن للشعب الذي جعل منك ما أنت، لأن الكلام ديالك المعلم راه يستطيع يقدر يقولوا أي واحد. أنا والله قسما بالله وأنا صايم الله تنقدر نقول كلام أحسن من ديالك ب20,000 درجة. المعلم، لكن هذا لا يعفيه المعلم، ما لا يعفيه. أنت يا ما كبرتي غير بالشعب وكبرتي بالجهال بحالنا حنا اللي وقفوا عليك وصدوا من الظهر ديالك. المعلم راه ما كانوش معولين عليك تنجح في الانتخابات ديال 2017، راه الضحايا ماشي ضحايا، الناس بحالنا هما اللي جعلوا منك شخصية. فما تجيش المعلم دابا والدور وتعطينا بالظهر وبدات دير لينا ديك المعبه ديال المصلح الاجتماعي وبغيتي الخير. وانا غادي نوصيك شي، انا والله العلي العظيم انت كيف قلتي هذيك السيدة جات لعندي واحد السيدة، انا علاش كنقول لكم هاد الهضرة؟ الاطي شحال كنكره انا هاد النوع الطريقة ديال الهضرة ديك الدرواشه، انا كيدروش باش كي يذبحك من هنا لهنا ويدير عليا ديك اللعبة ديال الوراع. المعلم الوراع والايمان الله اللي كيعلم بها. حنا جينا واقف صحيح، بغيناك تهضر معنا direct، ما تجيش تدروش علينا، راه كلكم كتدروشوا علينا، عيينا بهذا التدرويش. بغينا المعقول، بغينا رجاله فهمتي الصوت ديالهم واضح ويشوفوا فينا، ماشي ما قادرين حتى يشوفوا في الكاميرا كيديروا واش ندير هذاك كيتمسكن عليا ويقول لي لا. انا علاش كنقول لكم انا هذا الكلام؟ لان واحد السيدة عندي في الدار جات قالت لي، واحد السيدة مسكينه عندها جوج البقرات ولا بقرة وكتبيع الحليب وكتربح منه غير 30 درهم في النهار، وهذيك 30 درهم في النهار هي السبب ديال الرزق ديالها. السي عبد الاله صيفط لي العنوان ديالها وانا غنتكلف هذيك 30 درهم ديالتها. كي جاتك؟ كنت كنتسنى من المروءة ديالك، لو كنتي راجل بمعنى الكلمة كما كنا نظنك انت كتكلف بهذيك السيدة. 30 درهم فاش جاتك نتايا؟ حسبها 600 ريال ضربها المعلم في 30 راه غير 18,000 ريال. والله العلي العظيم انا نتسناك كون كنت راجل بمعنى الكلمة وفيك المروءة والرجوله، والله تتكلف بهذيك 18,000 ريال. واللي عرف شي وحده بحال هاد السيدة هادي كيتكلف ليها بالمصروف ديالها، وانت المعلم فاش غتجي؟ راه عنده راه ما شاء الله عندك اللي يتحرق ما يتم. يلا تهلا في هاد السيدة وكون في المستوى. انت اللي باغي تعاون الضعيف وكذا، ها هي جاتك مباشرة وليتي ملزوم بها قدام الله سبحانه وتعالى، وتجي تحطها لينا حنايا. انا مسكين كنربح كاع 10 المليون. شي هذه نفس الهضرة، هاد الهضرة هي اللي حاسبوك عليها الناس. وفين هي المروءة والرجوله السي عبد الاله بن كيران؟ فين هي؟ انت راجل انت، والله لا، والله هذا قسما بالله اسقطك من عيني. كاع ما تفضحها كاع العلان وتجي تبغي تاكل لينا المخيخ ديالنا. للاسف كلكم كتحترمونا، كلكم ما كتشوف، كلكم كتحبوا. شوف سبحان الله العلي العظيم، والله لقد قالوها في الماضي: اذا اعطيت لانسان اكثر من حقه فانه يجازيك باعطائك اقل من حقك. هاد الطريقة ديال الكلام ولا كذا كتحبوا راسكم نتوما صافي دخلتوا للجنة، ان المعرفة كلها في يديكم. لا المعلم، ردوا البال، الكلام ديالكم كله ميزان، والله لا يحق الا الحق. ورحنا المعلم نعرف الرجال بالحق ولا نعرف الحق بالرجال. إذا جانبت السي عبد الإله نحن أول من يقومك، ورغم ذلك والله العلي العظيم وأنا صائم إني أحبك في الله وأشكرك جزيل الشكر لأنك أحييت السياسة وكذا، لكنها كلمة لا بد لها أن تقال حتى نربيو هذوك الناس اللي كيبداو غير يسبوك. هذا كيقول لك انت كتعاطف مع السي عبد الاله وكذا، وكنشرح لهم ديما، انا كنقول لهم تتعاطف مع الحق لان الرجل كان مع الحق ولكن ما خلاوش يخدموا ولا كذا. وها انتم رايتوا، انا ابرهن لكم ان الذي اريد منكم وهو شوية ديال الاعتدال، يكون عندكم شوية ديال الوعي انكم كلكم تريدون المصلحة العامة. المهم المعلم، المهم هو الخير لهذا الشعب ومصلحته بغض النظر عن من يتقدم. حنا ما عندناش هنا العاطفة، الحمد لله 100% قاعدة وإسلامية محضة، نعيش لله ونموت لله ونحب في الله ونبغض في الله. لكن في الحياة المدنية وكذا من يشتغلون معنا نقيمه بعمله ليس بفلسفته أو مذهبه أو كذا، هذا لا يهمني أنا في شيء، لأن حتى عمر رضي الله عنه وأرضاه كانوا عنده فارسيين وكذا، مجوز كاع هما اللي كانوا كيخدموا في البلاط في الإدارة وكذا. حنا ما عندناش مشكل، اللي غيخدم البلاد يزيد واللي ما يخدمش البلاد والله ما نتعاتقوا معه، والله واخا يكون خويا ولا با. وراه الذين يعرفوني وراه اخواني واخواتي يعلمون ان هذا هو طبعي، والحمد لله وانا صائم والله لن القى الله الا هذا. المعلم شوف راه انا اقتربت لكم، انا والله لن اكون محامي للظالمين او الخوانه ولا اللصوص ابدا، انا صوت الضعيف اينما كان، والله ابو واخا يكون حتى في اسرائيل الا كان ضعيف غادي نعاونو، لان هذا هي خلق المسلم، فهمتي؟ يكون نيبالي، يكون مجوسي، يكون اي شيء وكان عنده حق، والله انا اول من اطالب بحقه وادافع عليه. المعلم راه المسلم هذا هو السلوك ديالو مع الحق اينما ضاع. والسي عبد الاله لقد جانبت الحق، وإن كنت أتعاطف مع الفكرة أصلا، لكن ليست هذه الخرجة. كنا بغينا نشوفوك شي خرجة على 17 مليار اللي عندك الشلد فيها المعلم، أنت مسؤول على ديك 17 مليار اللي تخونات. أنا لو كنت أمير المؤمنين والله تنحطك نعيط عليك للمحكمة المعلم وما نتعاطقش معاك، خصك تعطيني أجوبة. أنت يا حررتي المحروقات وما حرصتيش على تفعيل الآليات لحماية المستهلك، والله ما نتعاتق معاك. وراه هادي السي عبد الاله بن كيران ضروري تخرج وتقول لينا علاش ما درتيش هادي، خلي سبيل قدام الله، واني ناصح لك امين والله العلي العظيم وانا صايم. والله راه ما بقى لك والو على القبر السي عبد الاله، رد البال، راه كتبان لي الشيخوخة بدات، وحتى حنا راه بدات، حنا في المقتبل الثالث، راه كيقول لك معتدل امتي 60 او بين 62، انا عندي 53 عام وداخل على 54 عام، والله اني افكر في القبر. فلذلك انتهج هذا الكلام، اريد ان القى الله بكلمه حق، ورغم ان راه فيها مضايقات والناس يسبوا لنا الوالدين ديالنا وكذا، ولكن والله ان هذا الذي اريد ان القى به الله كلمة حق، لا فيها لا نفاق ولا موالاة لأي حد، موالاة الله سبحانه وتعالى وحق الشعوب. فأنت والله لقد أسأت. والسي عبد الإله بن كيران وتا هذيك السيدة اللي حكات لي القصة، والله أنت ما راجل وما تكلفتي بهذيك 30 درهم ديال هذيك السيدة. والسي عبد الإله بن كيران الله يرحم لك الوالدين، إلا كنت أنت فقير وسقرمت لهاد الدرجة صيفط لي الاسم ديالها على الخاص، والله العلي العظيم وانا اتكفل بها قدام الله سبحانه وتعالى وربي شاهد وانا صايم. يلا باش نسدوا هذا القوس. والله يرحم لك الوالدين، هذوك البخوش وهذوك الجراثيم والذباب الالكتروني ما يدخلش، زعما كاين يحاول يتهجم على عبد الاله بن كيران وياخذ هاتف على صفحتي، راه غادي نجري عليكم وغندير لكم قطع، لان كيبقى هو الشخصية احسن شخصية دازت في التاريخ السياسي ديال المغرب، لكن اساء فنحن نقومه باش غنكونوا واضحين. نعم الحق يعلى ولا يعلى عليه، وهذه هي اخلاق العبد الضعيف. وكما قلت البارحة على حزب العدالة والتنمية الذي اتعاطف مع انا الناس الاشراف فيه، بحال بوالو، بحال ماء العينين، بحال فتاتي، بحال هاد الناس، هاد الرجالة هادو لابد لهم ان يتبرأوا من الاخرين. الاخرين راه باعوا الماش، راه تقبوا الورقة، الله يرحم لكم الوالدين. فإن فعلتم هذا فإننا والله العلي العظيم سنبقى معكم، لأننا نتعاطف مع الفلسفة والفكرة والمدرسة. وإن لم تفعلوا هذا ووالله العلي العظيم قسما بالله العلي العظيم لأكون عليكم شر القوم، قسما بالله في الانتخابات، كما رفعت شأنكم في الانتخابات الماضية. ووالله العلي العظيم لن أبقي جهدا إلا وضربتكم ضربة الحق. لان الحق يعلو ولا يعلى عليه، باش نكونوا واضحين ياك. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله. هذه رسالة السي عبد الاله بن كيران، خذها وحطها في ودنك، واننا مسائلوك امام الله سبحانه وتعالى، لماذا حررت اثمان المحروقات ولم تحرص على حقوق المستهلكين؟ يلا السلام عليكم ورحمة الله. وكلها ديها معاك وصوم بها اليوم. انا راه قلتها باش نخلي سبيلي، اللهم اني صائم.